للماء واللي كتستضيفوا البلاد ديالنا من 1 الى 5 ديسمبر، وتنستضيف استاذ، السلام عليكم. وعليكم السلام. قدمينا نفسك وحول هذا المشروع ديالكم. انا سميتي يزن فهمي، site manager ديال ال projet ديال كامل. احنا شركة اورولينكا، شركة international رائدة في مجال ال micro tunnel بشكل عام. احنا ك represent هنا اليوم ال stand ديالك represent اورولينكا Maroc، هي احدى الشركات يعني او الشركة الاولى في المغرب المختصة في مجال ال micro tunnel وال tunnel بشكل عام. شركتنا يعني international، درنا اكثر من 250 project حول العالم. اكثر من 42% من ال tunnel اللي موجودين في العالم اورولينكا اللي دارتهم. عندنا ال worldwide record، هي اطول tunnel في العالم، كان دايجه بواحد من ال project ديالنا اللي درناهم، في واحد من ال projects اللي درناهم في امريكا الجنوبيه. دايجه عندنا اصلا مشاريع en cours في المغرب، بحال مشروع التحلية، اتصال مدن التحلية ديال اسفي، واتصال مدن التحلية ديال الدار البيضاء. الدار البيضاء كذلك. بطبيعة الحال يعني يميز شركتنا الخبرات اللي موجودة فيها، عدد السنين اللي اصلا خدمتها في هذا المجال. احنا يعني established since 1996. بطبيعة الحال التقنيات الحديثة اللي احنا بنخدم فيها بحال machine لل TBM ولا machine لل TBM ديال pipe jacking، machine لل TBM by heavy. يعني ال objective او المشاريع او اغلب المشاريع اللي احنا بنخدمها بتكون مشاريع ديال التحلية، مشاريع ديال الطرقان، مشاريع ديال الوادي الحار، او مشاريع ديال ال infrastructure، اي شيء ديال ال tunneling يعني شركتنا هي رائدة فيه، وكنعتبر نفسنا يعني الاولى في العالم بشهادة ال clients اللي احنا خدمنا معهم، وبطبيعة الحال بجوده المشاريع اللي احنا execute ناها مؤخرا. شكرا لكم ومرحبا بكم في المملكة المغربية الشريفة، بالضبط مدينة مراكش.